السلام عليكم مشاهدين الكرام. قبل ما نبداو قصتنا بغيتكم تدعموا هذه القناة بالاشتراك فضلا وليس امرا. هذا واحد راجل عنده ولد واحد، النهار بغى يموت قال لولدو غادي نوصيك بواحد الوصية، البشر اللي درتي فيه الخير ما تسناش يرد لك الخير بالخير، الا درتي فيه الخير احتسبوا الله عز وجل، واي حاجة خلقها الله دير فيها الخير. هذاك الرجل مات والولد ضرب الوصية. واحد النهار خرج الولد كيتمشى في الغابة، لقى واحد النسر مهرس من جناحو، هزو داواه داه مع للدار. النهار الثاني خرج كيتمشى في الغابة، لقى حية مجروحة دمها يسيل، شدها وداواها وداها مع للدار. النهار الثالث خرج يتمشى في الغابة، لقى واحد الراجل مكتف من يدو ورجلو، هنا الولد طلقوه داه مع للدار، ولا عنده ثلاثة في الدار، نسر الحية والراجل. نسر نهار برا طار بحالو ومشى، الحية نهار برات مشات بحالاتها، بقى غير هذاك الراجل معاه في الدار. واحد النهار نسر بغى يرد ليه الخير بالخير، دخل القصر ديال الملك وهز واحد المازة عزيزة على مرتو وجابها لهداك الولد اللي عتقو. هذاك الولد بكى بالفرحة، قال شوف هاد النسر رد ليا الخير بالخير. هذاك السيد اللي كان مكتف من يدو ورجلو ما عجبوش الحال، بين له انه فرحان ليه، ولكن في الداخل ديالو حسدو وغار منه. هنا هذاك الراجل اللي كان مكتف من رجلو يدو مشى بحالو. في الطريق تلاقى البراح ديال الملك كيبرح وقال اللي لقى الماس ديال مرت الملك غادي ياخد كيلو الذهب. هنا الراجل ما فكرش في هذاك الولد اللي دار فيه الخير، فكر غير في راسو وطمع وقال نفسي يا نفسي، وقال البراح غادي نوريك المازة ديال مرت الملك عند من، راها كاينه عند فلان. الملك صافط الحراس ديالو عند هذاك الولد ولقاو فعلا المازة ديال مرتو. جابوا الولد عند الملك وقال له غادي نعدمك. هنا نسر خبر هذيك الحية وقال لها سيري عتقي الولد اللي دار فينا الخير، راه مسجون عند الملك غادي يعدموه. مشات الحية دخلت القصر وتلوت على عنق ديال مرت الملك وبغات تقتلها. الملك قال الحراس ديالو اللي نقد مرتي من هاد الحية نعطيه اللي بغا. حتى واحد من الحراس ما قدرش يزيد. اقترحوا الحراس الملك باش يجيبوا هذاك الولد المسجون، قالوا ليه هذاك الولد ميت ميت، اللهم الا نقد مرتك هذاك الشيء اللي بغيناه، الا مات الله يعاونو. مشاو جابوا هذاك الولد، منين وصل حدا الملك قال له الا عتقت مرتك شحال تعطيني؟ الملك اول ما قال الا عتقتي مرتي غادي نعطيك البراءة، وثاني حاجة نعطيك الماس ديال مرتي، وثالث حاجة غادي نعدم هذاك الراجل اللي شكم بك اللي قال المازة عندك. الولد قرب من الحية والحية عرفاتو وحيدت من عنقها، الحية ما قجاتها ما عطاتها. هنا الولد حضنها ودموعه يسيل. هنا الولد قال الملك الحجرة ديال الألماس ما بغيتهاش خليها عندك، بغيت نقول لك حاجة وحدة خليها في بالك يا الملك، الحيوان أنصفني ورجع لي روحي، والبشر بحالي بحالو اللي درت فيه الخير قلبوا ليا بالشر وبغى ينتقم مني، لقيتو مكتف من يدو رجليه ولكن ما عقلش على الخير. ديروا خيركم لوجه الله، ما تسناوش الناس يردوا لكم خير بالخير.